السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة. ايوا هنايا خوتي ناض مشى راجلي مول الثلاجات باش يشوف الثلاجة فين وصلات. صافي لقى هاد المجوره راه محيدهم وحطهم تمايا، خافهم يمشيو ولا شي حاجة وجابهم معاه. ايوا انا نسيت في الاول ما حيدتهمش، يعني خليتهم في وسط الثلاجة. صافي هنايا منين جابهم ليا قلت ارا نغسلهم باش يبقاو نقيين، باش منين تجي الثلاجة ان شاء الله يا ربي يكونوا نقيين، يعني بلا ما عاد نعاود نغسلهم ونتسناهم تينشفوا، يكونوا راه قطروا وسالاو. صافي هنايا بنتي راها معاونة معايا، حتى هي كتعاون معايا، تهز الرغاوي وتخشي في الفم. ايوا تنجري عليها وتعاود ترجع. ايوا هذا هو حل الوليدات اخوتي، راه ضروري ما كيرونوا. ولدي راه ما كاينش، مشى للعروبيه، مشى مع اختي. صافي داكشي علاش ما كاينش معايا، وما حتى هو كيدير حقه كيغسل ويرون. ايوا هذا ما كان. صافي بديت كنحك فيهم، حكيتهم كاملين صراحة، باش هكا نحيد عليا الروينه. واخا الروينه راه ما كتسالاش، يعني كتنوضي واحد النهار كتقولي غنرتاح مع راساتي وغادي نوض وغادي ندير غير داك الشقة الخفيف ونمشي نعس، ولكن راه ضروري كتخرج لك واحد الحاجة وكتبان لك واحد الحاجة تلقاي ما درتيهاش. صافي خصك عاوتاني تنوضي وتحيديها. ايوا هذا هو حل اللي عنده الوليدات وربة البيوت، راه ضروري ما غادي يكون عندهم هذا الشقة هذا. وحتى الناس اللي كيخدموا مساكين على برا راه كيخدموا على برا وكيجيو للدار عاوتاني يخدموا. ايوا الله يحسن العوان للجميع، حتى واحد ما لقاها كيف بغى. هذه هي الدنيا وهذه هي سنة الحياة، يعني ماشي كلشي عنده الكماله، ضروري كيكون واحد الحاجة ناقصه. ايوا الحمد لله على كل حال اخوتي، انسان ويحمد الله ويطلب الله، وربي راه قادر على كل شيء في دقيقة واحدة. ايوا صافي هنايا بديت كنشللهم، غسلتهم صافي حكيتهم، بديت كنشلل فيهم، عومتهم حتى همايا. ايوا هذا ما كان اخوتي. صافي وغادي نحك هذاك. منين غادي نسالي غادي نمشي للبيت باش غادي نضرب لها واحد التخميله اليوم ان شاء الله. راني عواله غادي نهز كاع السدادر، نهز كاع داكشي نحيدو، غنخلي البيت يعني غير ارض، حتى السدادر غادي نجمعهم، غندير سداري فوق سداري باش هكايا نسالي يعني الروينه ديالي، نجمع كلشي باش نصبن الطلامات، نصبن المخاد، نصبن كاع داكشي اللي موسخ غادي نصبنو ان شاء الله، يعني باش يبقى كلشي كاع الفراش نقي، ما حد كاينه الشمس وسخون الحال. الانسان هو يصبن في هاد الوقيته هادي باش ينشفوا ليه الحوايج كتنشريهم ديك الساعات تينشفوا، يعني ما غتبقايش تسناي ليهم يومين 3 ايام عاد ينشفوا، لا يعني كتنشريهم الصباح العشية غتدخليهم. صافي هنايا مشيت للبيت بديت كنحيد الطبلة هي الاولى باش غادي نجمع دوك السدادر، هادشي كلشي اخوتي غادي نحيدو، غادي يتصبن باش هكا تبقى النفسية مرتاحة. ما حد كي كتشوفيه في الفراش راه موسخ، واخا ماشي موسخ نيت، ولكن ملي كتشوفيه مغبر اولا الوليدات راكم عارفين يعني كيكونوا تياكلوا وينقزوا من هنا ويشدوا هنايا، surtout الدراري اللي تيكونوا حركيين يعني ما تيجلسوش، كياكلوا غير شوية وينوضوا يحنقزوا، ما تيكملوش الماكلة ديالهم نيشان عادي ينوضوا يغسلوا ويجلسوا. لا اللي حركي راه غادي، اللي عنده ولدو حركي راه غادي يفهمني على هاد الهضرة هادي اللي تنقول. ايوا صافي اخوتي هنايا غادي نجبد هذيك الحصيرة وغادي ندير سداري فوق سداري، ما غاديش نسيق انا دابا حاليا، غادي نحيد غير هاد الشيء وغندوز الشطابه صافي وغندوز الجفاف وغادي نخلي البيت هكذا، يعني غادي نجمع هاي سداري فوق سداري وغادي نخليها حتى نصبن الطلامط. ملي غادي نصبن الطلامط ونحيد كلشي ديك الساعات عاد غادي نخرج هاد السدادر كاملين، غادي نخرجهم ونسيق البيت عاد باش نردهم. اما دابا ما غاديش نسيق، يعني الا سيقت راه ندير 2 تسيقات. ايوا وغندير غير تماره لراسي. صافي هنايا كما كتشوفوا كنهز السدادر هادوك الحمر، هذاك الحمر راه ثقيل، واحد البيض غتشوفوا معايا. اما هادو هما هادو اللي مغلفين دابا قدامكم بالليموني والخضر، هادوك راهم ما دقالينش، هادو اخوتي هما اللي دقالين، اما هادوك ما دقالينش، هادو خفافين ما فيهم لا éponge لا حتى شي حاجة، فيهم الفرشي بوحدو. داكشي علاش دايرة ليهم انا دوك البونجات من الفوق باش في الجلسة ما يضروش، يعني منين تيجلس عليهم شي واحد ما تيضروش، تيكونوا دايرين، تيكونوا البونجات هازين عليهم. اما كل ما كانوش البونجات اخوتي هازين عليهم كون راهم تهرسوا شحال هادي. وفي الجلسة غيجيو الانسان قاصحين. ايوا تنسلكوا بهم هذا ما كان مغطينهم بالطلام تحت، يجيب الله ان شاء الله الرزق والتيسير، وغادي نبدلهم، ما غاديش نخليهم عندي، غنبدل الصاله كاملة ان شاء الله يا ربي. لا سدادر، حيت راكم شايفين عندي انا 3 كحل، 3 حمر، وواحد الكحل كنت دايرة في المرح، هذاك تهرسوا لي هنا كنشطح لكم شوية. حيت داك الكحل اللي كان عندي في المراح ناضت تهرسات ليا الرجل ديالو اخوتي. هنا كنسلم على جارتي، سمعتها كتهضر، حليت الشرجم بديت كنسلم عليها. ايوا صافي وغنرجع باش نكمل الروينه، قلت لها تلقيني خلاص راني مرونة. ايوا صافي هنايا بديت قلت كما قلت لكم هذاك السداري الكحل كان عندي دايرة في المراح، ناض اخوتي تهرست ليا الرجل ديالو، تهرسوا دوك الرجلين اللي inox، تهرسوا تحيد لهم داك المسمار. صافي وجمعتو كاع من المراح، حيدتو، طلعت داك الخشب طلعتو لفوق السطح، والاخر والسداري اللي كان محطوط عليه ال éponge درتو في البيت، درتو في بيت الكلاس فين تنجلسو تما درتو. صافي هنايا كما كتشوفوا، شوفوا اخوتي الروين اللي عندي والحوايج وهذا هنايا. صافي راني تنست في المخاد، كنحطهم فوق، غادي نحطهم فوق داك كما كتشوفوا، غنحطهم فوق هذاك السداري. هذوك الزربيات راني صبنتهم هذيك المرة، راه شفتوهم معايا في الفيديو، يعني راه صبنتهم وكلشي وجمعتهم. صافي غير نشفوا ليا وجمعتهم، طويت، درتهم لويتهم، وكنت دايرهم تحت السدادر. صافي دابا منين جبدتهم حطيتهم تمايا، غادي نصبنهمش هما يا حيتاش نقيين، يعني ما يحتاجوش الصابون. صافي غادي نصبن غير الطلامط والمخد، غادي نخويهم وغادي نصبنهم ونعاود ليهم العمارة. واخا هذوك الخضرة اخوتي كيقتلوني، كنعكز باش نصبنهم غير على وديت الخياطة، حيت ما عندهمش السلسلة، يعني كيخصني نبقى جالسة وكنخيط فيهم. اليوم ماشي مشكل، واحد النهار ديالهم غادي نخصصوه ليهم ونخيطوهم، ماشي مشكل. المهم هما يتنقاو ويكون كلشي نقي وكلشي متوال وكلشي مقاد. واخا يعني ما يكونش عندك شي تكلفة، ما يكونش عندك زعما شي فراش نيت، ولكن راه ملي كتغسليهم وكتسيقهم راه كتحسي بالراحة. اكيد غادي تشوفي دارك نقية وتشوفي دارك متوله ومجموعة، كتكون نقية، يعني راه كتحسي بالراحة النفسية. وهذا ما كان. واخا دابا انا جمعتها وداكشي، ولكن منين نط ولقيتها هكذايا يعني مجموعة نقية وكلشي، حسيت بالراحة. يعني فاش كتشوفي كلشي محيد منقي زوين مقاد وهادي، والحمد لله على كل حال. الانسان ما يتجبدش وما يتعلقش لشي حوايج بعادين عليه، شوية بشوية تيحمل الواد كما كنقولوا، قطرة بقطره يحمل الواد اخوتي. وما تكلفوش على راسكم، ما تزيروش على راسكم، راه غتمرضوا الا بقيتو كتقولوا لا خصني ديك الحاجة غدا قبل اليوم، اليوم قبل غدا، يعني النفسية ديالكم غادي تمرض. راه كلشي تيجي بشوية بشوية، الا صبرتي ربي غادي يجازيك. ايوا خوتي سمحوا لي الا طولت معكم الفيديو، طولت عليكم في الهضرة. انا ما نحملش الفيديو يجي طويل بزاف، غير على ودت الهضرة كنبقى نهضر بزاف وكنخاف تملوا من هضرتي، سمحوا لي بزاف. ايوا هذا ما كان هنايا. صافي ساليت البيت، شطبتها وكلشي، راه غادي تسالى الفيديو ديالي وغنقول لكم بسلامه عليكم.